أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس. في صدور الناس من الجنة والناس. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله.
اهدنا الصراط المستقيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه، هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا.
ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واغفر لنا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم تقبل منا تلاواتنا وتقبل منا ختمنا وتقبل منا دعاءنا يا رب وتقبل سمعنا وتقبل منا توبتنا إنك أنت التواب الرحيم اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا فاعف عنا يا الله اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدين والدنيا والآخرة اللهم استرنا بسترك الجميل اللهم اغفر لنا ولوالدنا وإخواننا وأستاذنا ومشائخنا وأحبائنا ولمن له حق علينا ولكافة المسلمين أجمعين اللهم احفظنا من زوال الإيمان اللهم احفظنا من شر الظالمين اللهم انصر الإسلام والمسلمين اللهم أيد الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين إله العالمين كساني كي مريض استن شفاء براي شاك خدايا كساني كي حاجات دار خدايا حاجات شان